تلبسوا كيما راكم، ما تزابيوش. اليوم en collaboration مع bijouterie حدار جبت لكم اكبر مشابكه عندي في انستغرام، كاش ما يطيروناش ال concours. شفتوا الذكاء؟ اليوم جبت لكم concours فريد من نوعه اللي ما حاش تصيبوه في انستغرام حاليا، راه غير عندي. اكبر هديه في انستغرام حاليا واللي هي تارارارا، صبروا نفتحها لكم، ايفون 14 Pro Max 24 carats بالذهب حبيبتي. من الاخر ايفون 14 مرصع بالذهب حبيبتي. واش رايك؟ من عند bijouterie حدار. donc هذا ال cadeau الاولاني اللي vraiment يدير اكثر من القيمة تاعو اكثر من 45 مليون. انعماه تسمى تخيل انت قاعدة في دارك يعيطوا لك الو مدام ربحتي ايفون يدير 45 مليون. la fiesta حبيبتي، انا نروح direct نبيعو ما نخممش deux fois. اذا حبيبتي راكي حابة تربحي هاد الايفون 14 la veille تاع العيد، راح ندير لكم le tirage au sort ولا نهار العيد، ça dépend على حسابكم. اذا راكي حابة تربحي هديه بقيمة 45 مليون ولا la chaîne en or، ما عليك غير t'abonner هنايا عند bijouterie حدار وتبعي الشروط اللي كتبتهم لك تحت.